العاهره مرته والعاهره امه، واني نقولها لك يا رشدي، العاهره مرتك وامك ماشي جزائريات، خاطش مرتك اللي جبتها انت قحبه وعاهره. لو كان انت ديت وحده بنت فاميليا تشوف كاع الناس بنات فاميليا، بصح امك واختك ومرتك قحاب. C'est pour ça اللي عايش وسط القحاب يشوف كاع الناس قحاب كيفو. ناذر خليني نهضر انت قاسما عطيني غير بربي l'adresse. العزه. عطيني غير l'adresse. وما تعتذر. ما بغيت، تعطيني غير l'adresse تاعو وتشوفي نعرف. بعينك. نعرف، استنى تشوف، استنى، تخممش، حبس راني هنا. تحزن عليا ما l'Algérie نحرقها على ربك كامله، والشلف بالاخص نمحيك منها نهائيا. وليه ما جبتش قضيه؟ خليني نهضر معها، خلي. ليه ما جبتلكش قضية فيها 25 عام حبس وحق الدين محمد؟ ما تعرفني صح انا شكون هي، وانت تعرف bien comme il faut حنا شكون، وتعرف واش نعرف انا في الجزائر، وعلى بالك في شلف شكون نعرف. اما لا تطلب الاعتذار يا الشكام يا العطية ود القحبه اللي عايرت الجزائريات، قلت المغربيات اشرف منكم، خيما امك النكال. اختي روحي نقول لك، عاير مرت الناس متزوجة قريب طلقها على راجلها ياكي، وهضر عليها دور ما كاينش. انت ربك راك عارف مرتك شكون اللي كان طايح فيها، ولا نعاودها لك قبل ما تزوج بها انت؟ ردها علي إن استطعت.